السلام عليكم شباب. طبعا اللي يحب فقط، يعني انا ما اتحمل مسؤولية اللي يصير بيه. انت يعجبك تجرب هاي الطريقة، جربها، انا ما اتحمل مسؤوليتك. طبعا هاي من البداية ابعد انا بسببك، انا ما ادري شنو بسببك، ما اعرف هاي السوالف، ما عليك. باوع، تريد دراجتك بالمعدل، تريد تشلع، يعني تريد تسوي توقف تشلع، تريد تطارح، اعطيك طريقة حلوة وسهلة، بس شنو بيها خطورة، فلازم وين تصعد؟ تصعد هنا على التانكي، تقعد على التانكي، باوع هيك شوف، تقعد على التانكي حتى من تشلع بيك ما تنقط، لان راح ترفعك تروح زايد بيك حتى تتعلم. المهم شو تسوي؟ السكليتر، تعطيه نمرة واحد، كل كليتش قوي وتقبض نص كليتر مو full، تمام؟ نص كليتر و تكبس، يعني نص كليتر وتعطيها نمرة وتظل كاض كليتش، ظل على نفس الدوسة مال ايدك، نفس الفرة، بس شو تسوي؟ الكليتش هده، تصير عندك شلعة خيالية، بحيث والله حتى لو كليتشاتك تعبانة، يعني حتى المقابلك اللي ضدك ينصدم من الشلعة مالتك. تحية.